Donc la réaction donnée est là. Donc le CH3O, CH3, lié sur gaz, qu'est-ce qu'il donne? Le CH4, gaz, plus le CH2O, gaz. Mais sauf le cours, il y a un mélange réactionnel pour le fait des gaz. Ce qu'on dit, parmi les étapes essentielles, on calcule la quantité de matière totale. Et alors l'acide reste au temps d'avancement abrégé à t égale 0. Ce qu'on dit là, 0, 0. Du 9 le cours, rappel, attention, il y a la terminaison d'avancement, c'est ce qu'on calme. L'équation, l'état, l'avancement, etc. On a d'abord une 0, 1, 0, x, x, t final, 1, 0 moins x max, x max, la neige des coefficients stoichiométriques. Bien. Donc, d'après le tableau d'avancement, voilà, CH3O, et le réactif limitant. Donc, N0 moins x max égale à, d'après la définition du réactif limitant. Donc, N0 à quoi est égal? Égal à x max. Bien, on sait que PV égale à N RT. Donc là, on a P0, c'est un là N0. Donc N0 à quoi est égal? P0 fois V. Très bien, sur RT. P0 dans le tableau, à quoi est égal? On va dire application numérique. Il y a application numérique. N0, اللي X max égale شحال؟ 32,9 fois 10 puissance 3. باش نحولها مناش؟ كيلو باسكال. Très bien. Volume fois 5 fois 10 باش نحولها اش؟ متر كيلو. برافو عليك. Sur constante 1,31 fois 500 زائد 273 فوالا باش نحولها اش؟ كيلو. فوالا باش نحولها est égal à 2,55 fois 10 égale à 2,55 fois 10 à la puissance moins 3 moins. شنو غنجيو هي هذه لا ستفيدي فوالا. دونك كيما قلنا في الكاد ديال الغاز اش كندير؟ خصني نحسب الفوليوم متر كوب ou bien sûr la pression en pascal. Exprimer la quantité de matière gazeuse total, je vais aller le cours. Donc toujours d'après le tableau d'avancement, ce que vous voulez, NT de tous les gaz c'est servi. Voilà, N0 moins X plus X, il y a voilà, N0 plus X. C'est-à-dire NT, les bravo. Exprime à l'instant T la pression P de T dans le récipient en fonction de N0, X, R, V et T. Changouli. Donc, selon l'équation d'état des gaz parfaits, voilà, PV, maintenant, égale à NRT, donc là, on a P de T, on a N, T. Donc, P de T, c'est oui, voilà. NT, il y a R, T. Donc, PT, ce que c'est oui? N0 plus X, voilà, RT sur, et nous l'avons trouvé, l'expression de P de T en fonction de N0X, R, T et V. Zid. On dit nous l'expression de la fonction. Voilà, P max. P max égale à N0 plus X max.
Allez, نسميها par exemple équation 1. هذه équation 2. Donc, d'après نعوض عن زيرو. l'équation 2 شنو غادي نقول؟ إلا قلنا P de T قلنا ناش N de T. إذا قلنا P max. N max. صافي ياك؟ مزيان. نجي هنا ليكسبرسيون نقول P max égal. شكون اللي يخلي P max هادشي كامل؟ كيفاش جو سي؟ شكون اللي يخلي لي ماكسيما في هادشي كامل اللي كاين؟ هي اكس. تري بيان. اكس. هي اكس ماكس. صافي ياك؟ لأن الان ماكس شكون اللي يتحكم فيها؟ هي الاكس. ملي نقول ان ماكس يعني ان زيرو بلس اكس ماكس. اكس ماكس. دونك بي ماكس تساوي ان زيرو بلس برافو عليك سور تي سور في. فوالا. وشنو هي ان زيرو؟ هي بي زيرو في سور إذا سوا ندير دو ان زيرو ولا دو اكس ماكس خاطر مساويين ياك؟ إما نقول ان زيرو بلس ان زيرو لأنه هادي بيان سور مساويين ولا اكس ماكس بلس هي دو بي زيرو. 2x max rt sur سور في. l'expression de P max. نحسبوها باش نحسبوها اون فونكسيون ديال. puis calculer Sa valeur. sa valeur. C'est la question. Donc 1 0 نديرو 1 0 لا نحن 1 0 هي دو ان زيرو. دو 1 0 حسبها زين حسب دابا P max égale 2 fois 1 0 شحال قلنا؟ 255. ها هي يساوي puissance R 8,814. ها هي 504 زائد 273. 504 زائد 273 زيد 0,5. 0.5 صافي 10 moins 3. باش نحولها متر كوب. للمتر حسب لي بي ماكس حسب بي ماكس تيمو عجبك اه تمبيراتور 65 فاصلة 68 لا 78 فاصلة ياك لا لا عطيني بكيلو باسكال زيد ندير غير زيد 8 واش من 4 سواء قلبسوها بشويه. كتب زيد 65860.74 كيلو كيلو باسكال نتحول. صافي ياك مزيان كانوا دي فالور خوش ماشي مشكل رد معايا البال واش لا فالور لوجيك هذا في واحد الفيديو كان خدام في هذا الاكزرسيس دار الكالكول دار شي ايرور في لي ترانسفورماسيون لقى جا كخوا شي 33 كيلو علاش لا حتى شي طابل الله يرضي عليك باش نعطيك 61.7 في الطابل. واش 61 وصلنا للماكس دابا مثلا بحال هكا اكزرسيس دوني باش نعقل لك لا فالور ماكسيمال كانت فايته باش نعرف انه وصل لا فالور ماكسيمال يعني كيف دات تي فينال صافي ياك كتبقى تري بيان غتطلع لنا شي يقول لك اي شي وراه. غتلقى 68 68 68 كتبقى تعاود الا بانت بحال دابا في الطابلو كتعاود في دي دات ديفيرون هذيك الساعه راه ماكسيمال خصنا له كيكون كيتبغى لي بحال هكا ديال بي كيولي ملي كيولي كونستونت كتبقى في الخط. نفس لا فالور ولكن في دي دات غتلقى دي دات ديفيرون ولكن نفس لا فالور ديك الساعه وصلنا للماك هنا واش وصلنا للماكسيمال باقي كتبدل لا فالور ديال لا بريسيون فاهمين دونك اوتوماتيكمون شنو خصني نلقى بما ان باقي ما وصلناش ماكسيمال خصني انا الماكسيمال كنلقاه كبر من داك اللي عندنا. اخر فالور كاين هنا صافي ياك يلا زيد سانكيامون لا فيغور. donc la figure ci-dessous représente l'évolution du rapport P max moins P de T sur T0 en fonction du temps
tel que P0 représente la variation initiale, la pression initiale dans le récipient, montre que X égale à X max facteur 2, 1, etc. ماذا؟ هاد l'expression X علاش طلع لي بوان هنا؟ علاش قال لك montre que X égale؟ Pourquoi؟ باش حتى لما تخيل معايا كون قلت لك تخدم بها. فوالا تسبي لا في ايتي ان دومي عارفين؟ اذا هنا قال لك بقى حتى لما قايدينش غتقول في لا فيتيس تساوي 1 على في اس في دي اكس سور دي نتاع اللي غتسمي اكس عارفين؟ اذا انت لو تحسب لا فيتيس سهله عارفين؟ دونك 5 1 اش قال لي تما ليكسبرسيون شنو هي؟ بي ماكس moins P de T sur on a égal ردمان بال خدموا بها. علاش سووا لك هادشي من قبيله هو كيسوي علاش علاش P de T P0 P max سي عوضوا ان زيرو ب يلا عوض P max à quoi égal 2 1 0 RT sur V moins P de T égale 1 0 plus X RT sur V sur P0. Il y a 1 0 RT sur V. Pas vrai? عملوا واحد الان راك شنو نعمل غير هذه هذه pas vrai? 2 1 0 زيد موان زيرو موان moins 1 0 moins X نقول لك شي هذاك sur غتمشي واحد مع واحد 1 0 ياك 1 0 moins 1 0 يا ام هي 1 0 moins اكس على ان زيرو على 1 يا ام هي شنو هي؟ ام اكس سو هي 1 moins X sur ان زيرو تدرى ما طولتيش يا سيدي نطولوها sur 1 0 شنو 1 0 ان زيرو هي بي زيرو في على هي اكس ياك هنا اش عندي؟ عندي بي ماكس moins بي دو تي تقال sur بي 0 ياك دو اكس ندير هذا هنا ونجيب هذا هنا غتقول هنا عندي اكس اكس ماكس sur x max ام موان بي ام موان بي 1 moins pm p de t sur يعني اكس ياك نضرب اكس اكس ام صح شنو ندير هذا؟ كيف خالص شنو ولا عندي هنا اوتوماتيكمون x كتساوي x max facteur de 1 moins p max p de t sur يلا سي انس définir la vitesse volumique خلاص يا واحد ديفينير يا واحد لا سي لا في هذيك دي اكس ودي اش قلنا لا فيتيس فولوميك يا ضرب سيكول et لا اسمت le suivi de l'avancement دو لا رياكسيون voilà zid de l'avancement Dans au ce cours du temps zid d'un litre de solution ايش قلنا V هي 1 sur Vs fois dx سير ديت c'est le suivi de l'avancement au cours دي طون d'un litre de solution هذه اللي اللي نعطيه l'expression زيد سيدي قال لك calculer la valeur de cette vitesse à t égale 0 et à t égale 40 minutes شنو خاصني هاد لي دات؟ خاصني لا فيتيس خاصني لا طون لا طونجونت صافي ياك واش عطيني دي طونجونت تمام ما عطانيش دي طونجونت في الناسيونال اش كيدير كيعطيني ما كيعطينيش اشنو هي احسن طريقه باش دير طونجونت التصميم تاعك ها كتختار النقطه اللي دايره الزيرو جاتك ساهله جاتك ساهل باينه النقط اللي كيكونوا
تري علاش مساعدش ياك اه اول حاجه نلقى ليكسبريسيون ياك نقلبوا على جنو اشنو خصني ندير بعدا برومييرمون خاصني نلقى لو نوفو كويفيسيون ديريكتور ديريكتور باش بلا ريلاسيون اونتر اكس اي لو فاريابل هو هذاك طابقين ياك يلاه لقينا لا ريلاسيون اونتر اكس اي الفاريابل اوتوماتيكمون غادي نعوضو جوست دي تروك ماتيماتيك تما عندك خاش لي فورماتين هنايا دونك في هي 1 sur Vs fois d sur dt ce que ça veut x x max facteur de 1 moins p max p de t sur p0 شنو الفاريابل هنا هادشي كامل بي ام موان هو هذاك غادي فيه بي ماكس موان بي دو تي سور بي زيرو طافقين X max constant. هذه مالها كونستون مضروبه اش غندير لها 1 ديفيدي تساوي زيرو موان اش غندير ليه غتولي عندي هي Moins X max. موان اكس ماكس Vs. في اس Dérivé de دي تي سور دي تي Pm. بي ام زيد Moins Pt sur موان بي دو تي برافو عليك شنو هذا؟ هذاك كوفيسيون Très bien. Ouais, coefficient directeur. Vous prenez l'expression de la vitesse volumique. دونك نمشي نحطو لها عليه خط تما باش تفهم اش غنوصل لك هنايا. Donc on est P max moins P de T sur P0 en fonction du temps. Le temps est en minutes. Premièrement, la grandeur كامل شنو هي اليونيتي ديالو؟ باسكال كيلو باسكال كيلو باسكال زيد ليميتي sans unité واحد كيلو باسكال موان كيلو باسكال هي كيلو باسكال على كيلو باسكال اذا معناه sans unité طابقين ياك اش قال لي هو؟ قال لي كالكولي لا فيتيس ا تي ايكال 0 et à t égale à 40 ياك مثلا هي 40 bien sûr minutes ياك يكون عندك طونجون. ملي كيكون عندي طونجون ساهله عارفين طونجون مالا الا كان عندك ما كي عطاك هادشي بيان سور في الناسيونال كيعطيك طونجون بغينا ندوي عليه الا بغا يخدم لك الاستاذ واحد شويه اش كدير العمليات اتي كازو ياك عندك بوان اما غيدير اش غدير تراسي حتى واحد بوان قريبه ليها ياك وغدوز لا طونجون بالغاكل ديالها هنا ميم شوز كدير لا بروجيكسيون ياك ما يساويش. اش غدير بوان اما ديالنا ولا هنا بوان قريبه ليها اش كيسمى طونجون كيسمى طونجون ابروكسيماتيف ماشي دقيق بزاف ولكن قريب فيها صفر. لكن في ما يكونوش في نتائج ديال واحد ها راه السك شنو قدرت شنو قدرت تستنى فيتيس لا مني دماغي عطانا ماشي مصاب ما يكونش داكشي نتيجه بحال نو نو هادشي ابروكسيماتيف لا تقريبي انا كنقول في الفرد ديال الكلاس اما ليكزامان ناسيونال لي نو ماشي انت دي فالور ديالك انا نحط دي فالور ديالي كوريكت هنا البروف كيبغي يتيستيك رد معايا واحد المساله سيبوزون هادي بوان ياك عندي واحد البوان في ليسباس بغيت ندوز منها غنقول لك هاد البوان دوز منها واحد الغواط ياك هاد البوان بحال هنا هادي هي البوان شتيها سوا يدير بحال هكا سوا بحال انفينيتي ديال داك ياك ولكن ديك دو بوان كنليميتي ولا لا كنليميتي على شي قلنا ناخذ دو بوان نعيو طونجون باش نجيبو اقرب للدقه الماكسيموم بوسيبل هاي شتيها كتمشي 40 كتحط بوان اسونسيال بعدا الاولى
وكتجي يا اما هنا يا اما هنا قريبه ليها وكدير 2 بوان اوتر بوان كدوز من طونهم لي دو حتى هنا تاخذ 2 بوان هادشي بيان سور ديرو نتوما تمايا تاخذ 2 بوان عارفين عارفين مثلا خدينا هادي ولا مثلا انت كاع بغيتي تسهل على راسك كاع شنو تاخذ شي واحد انتيليجون شنو يدير بحال المعاد زيد يقول لك استاذ ندير بحال هكا مع ان حنا ناس بحالنا فوالا سوا يدير بحال هكا ولا ويدير الاخرى ياخذ واحد لي زانترسيكسيون كاع تكون هذيك زارو شي حاجة. فوالا شحال ايكال ديال البوان عندها فالور ياك شحال اكس ديالها زارو. لا بهاك خذ هاد البوان وهاد البوان وتهنا لي كاع هنا خذ هاد البوان زارو. مع هاد البوان ديما يكون عندك واحد كوردوني نول باش تجيك ساهله صافي وشغل ديك هاد البوان مثلا هادي جاتك هنا سيبوز مثلا 60 هنا باغ اكزومبل عندي تمايا 0.6 باغ اكزومبل هادشي غير اكزومبل اما ميمكنش خاصني نحط شي في ورقه تبع معايا هنا هاد البوان شنو هي الكوردوني ديالها عندها 60 زارو. 0 هاد البوان زارو. زارو. سي. على اكس لاكس ديال 6 كان 0 على لي زيكران 0. يلا حسب لي لا فيتاس نقول لا فيتاس هي موان اكس ماشين عطيناها 2,55 puissance à la puissance moins 3 sur le volume de solution 0,5 puissance à la puissance moins 3 باش نحولوا من لتر المتر كوب فاكتور دو شنو هذا كوفيسيون ديريكتور اما نقول عطيني لي بوان زارو. لا. il y a 0,6 0,6 moins 0 7 0 0 moins 6 على 0 moins moins 6 برافو عليك طافين الشخص يخرج نيجاتيف مع فوالا. زارو. بوزيتيف. لا فيتاس توجور مالا ماشي بوزيتيف هنا بيان سور خلينا شي بالمينوت ونعطي في الاخر مول باغ متر كوب فوا مينوت يلا زيد زارو. interpréter l'allure ou interpréter les résultats. صافي زارو. زارو. 51. Bien sûr, حنا بلا ما نديرو لي كالكول نعطيني طونجون تمايا دونك 5 غديرو نتوما داكشي راه وريتكم لا ميثود دابا interpréter la variation de la vitesse observée 5 شحال خدتها نورمالمون شحال نقول لي d'après les résultats obtenus on constate, on observe que la vitesse à t égale 0 par rapport à celle à t égale à 40. شكون كبير؟ قلنا لا فيتيس في الكود توجور ا تي ايكال تي 0 هنا كتكون مارك ماكسيمال غادي نخص ياك باين هادشي راه تلقى انتربريتي بوكوا Autour du temps, quantité de la concentration نتفق معاه استاذ يعني السن لا اللي قاعد صافي ياك اذا اتونسيون حقاش حنا ديما لا ماجوريتي ديال الفوا كنلقى كتقول كار on constate d'après le tableau d'avancement que la concentration des réactifs la concentration initiale et on sait que la concentration est un facteur ولكن تحت des gaz la pression شنو قلنا في الكور كاينين دو اسونسيال اللي هما التمبيراتور كونسنتراسيون مشاو هادو شنو يجي موراهم طابقين ياك بريسيون ou bien la nature du sol طابقين ياك انت عندك هنا دي غاز ايش غتختار بريسيون مساله اخرى الا بغينا نعرفوا انك واعر كتوبسيرفي مزيان واش هاد الطابلو كامل عطينا لك حنا غير باش تجبد منه بيساو وباش انك تعرف انك واش قيمه صحيحه ولا لا عارف لو غير يطلع بريسيون رد معايا البال غادي وكتطلع انت اش عندك هنا فارياسيون ديال اش
P max moins P de T sur ايش نلقاو في طابلو؟ نقص بيت بي دو تي عطاك P de T ياك بيت كبيرة الله يرضي عليك شوف هاد غوندور هذا شنو هاد غوندور كامل كي يدير هذا كبر من بي دو تي كونستون كونستون لكن بغيت بيت راه داكشي غادي يبقى واش باقي ياك P de T d'après le tableau je نقول لك augmente دونك داكشي كيهبط ياك غادي البريسيون كيتزاد او كور دو طون P de T اذا بما انه كيتزاد هو موان le rapport diminue. Après, bien. Zid Sidi. Donc, tout l'interprétation. D'après les valeurs de P de T, d'après les valeurs de P de T, illustrées dans le tableau, d'après les valeurs illustrées dans le tableau, on constate que la pression, P de T augmente. On constate que la pression P de T augmente au cours du temps. C'est pour cela le rapport deux points P max moins P de T sur P0 P max moins P de T sur P0 diminue car très bien car P max et P0 sont constantes. Virgule. Donc on peut considérer que la pression dans ce cas, Z, voilà, est un facteur cinétique. Donc 5.5, définir le temps de demi-réaction T1 demi et calculer sa valeur. Voilà, donc T1 demi c'est la durée nécessaire pour que l'avancement maximal atteigne la moitié de sa valeur. Bravo Ali. Idem, lorsque le temps T égale T1 demi. Ça y est, voilà, lorsque T égale T1 demi, X1 demi, il y a. Bravo Ali. Donc 5. Lorsque T égale T1 demi, cela implique que X1 demi égale à X max sur 2. Bien sûr, il faut que je T1 demi. Soit T1 demi, soit la vitesse. Comme c'est la relation entre le variable et X. Pas vrai? Yallah. Vous voulez X égale à X max, facteur de 1, moins P max, P de T sur P0. إذا لقيت هنا X1 demi. تولي X max sur 2. Non, PT sur P2, 1, 2 maintenant. Bravo Ali. Donc X max, facteur de 1, moins P max, moins P 1 demi sur. خاصة variable. مزيان. إذا X1 demi شنو هي؟ X max sur كتساوي X max facteur de 1 moins P max P1 demi sur P0. X max ou X max. Quand il y a 1 sur 2 égale à 1 moins P max moins P1 demi sur P0. يجي هنا هو positif وجي هنا تولي عندي P max moins P1 demi sur يساوي 1 2 égale à 1 moins 1 sur 2 il y a 0,5. De cette façon,
لقينا الاكسبريسيون ديال بي حنا خاصنا هذه كامل ياك والفاريابل سور بي زيرو شحال كتساوي 0,5 بروجيكتيف. ملي قلنا على بعدا بايوت ملي قلنا من ان شتيه اذا تي ان دومي واحد على جوج هي شحال نص. فوالا تكون هنا 0,5 لا بروجيكسيون كيسكو جو تروف تي ان دومي ديروا انتوما ديروا لا بروجيكسيون سي 0,5 وحاول تجيب لو ماكسيموم ديال البريسيزيون تقريبا مستوى 30 تقريبا. les environs ديال 30 Après le figure. donc d'après la projection on trouve que T1 demi égale à peu près من ساج ندير 31 minutes par exemple